كل الايادي يسرقوا في بلادي. تونس جريحة نادي، وعقبة بن نافع قال وين احفادي؟ وين الهمة؟ وين الجيوش الحامية للأمة؟ وين الرجال اللي يكشفوا اللي فما؟ وشكون وراء الارهاب فينا يعادي؟ هز الملمة وكملوا اللي فما. وكي نشيب اش باش نحكي لأولادي؟ نحكي لهم على مجلس التأسيس ودستورنا مصحح عليه ابليس، وحوار بالحمار وتم الغيس مسكر عليهم باب زوز افرادي، جتهم اوامر عين ورئيس وكل المكايد جاية من غادي. جانا الرئيس وجاب معاه ديون، يسرق في مال الشعب بالقانون، يضحك في ضحكة مكر كيشارون، ويحكي لنا على الوضع الاقتصادي، غسل الجيوب الكل بالصابون والبلاد باعوها وهززها وادي. ويقولوا تونس حرة، الفوسفات والبترول يمشي لبرا، والغاز تسرق فيه ناس قورة، والغرب في استعمارنا متمادي، نشروا ثقافة كفر فيها مضرة، وبداوا بالأعلام أو البادي. إعلامنا النزيه عنده سمعة، وكيف ما مدح الزين يمدح جمعة، الفاسد يردوه أبيض الشمعة، ولا عندهم ضمير لا مبادئ، كيف الذئاب الماكرة مجتمعة على أخبار كذب تجد على البوجادي. فدينا من كل الكلام الفاضي، ولا فم فيها الشعب واحد راضي، ولا فم لا إرهاب لا قضقاضي، على حسب فهمي وحسب اجتهادي وشعامبي ما فيه كان راضي، وبين الشجر عسكر وحيد يدادي. طبع الصراحة جارية فعروقي، وتونس غرامي ومحنتي ومعشوقي، أمة عزيزة يقودها المرزوقي، قلنا لكم سكير قلتوا عادي، احنا شعب إذا جاه كلب سلوقي يستقبله بالطوب والكرادي. ناس يسكروا في القصر الرئاسي ولا يهمهم في الشعب ماذا يقاسي، يتصارعوا على المال والكراسي، واحنا خذينا الحبس الانفرادي، الشعب قتل الشر ولا يساسي، والخبز نشرو فيه بالكرادي. الشعب وسط القلب ليه معزة، ونرضاو كم بحكام رب العزة، في تونس في الشام ولا غزة، من البحر الأحمر للمحيط الهادي، نزلزل نضم الخيخة المهتزة، وترفرف الراية ويزيد عنادي. نزيد زيادة لأهل الكراسي خاص والقوادة، ربي كريم محال ينسى عبادة، ونصلي على الرسول سيدة سيادي. عادل كتبت الشعر كيف العادة، سلاح القلم والحبر هو جوادي، كل الأيادي يسرقوا في بلادي، تونس جريحة نادي، وعقبة بن نافع قال وين أحفادي.